السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسله ديال لي فيديو اللي تندير على لا بيولوجي. اليوم غادي نتكلموا على واحد الدرس جد مهم. اليوم غادي نتكلموا على واحد السيستم اللي كيلعب دور كبير الى جانب السيستم نيرفو في اللوميوستازي ولا ليكيليبر ديال ليتر ايمان ولا لي زيتر فيفون اون جينيرال. اليوم غادي نتكلموا على السيستم اندوكرينيان. البلان ديالنا غادي يكون على الشكل التالي. غادي نشوفوا كيلكو جينيراليتي. غنشوف واحد لا ستركتير اللي كتلعب دور كبير في هذا السيستم هي ليبوفيز، وغنشوفوا ان اكس ديال الريغيلاسيون تسمى اكس هيبوثالامو هيبوفيزير. كبدايه خاصنا نعرفوا بان كاين جوج انواع ديال لي غلاند. كاين عندنا لي غلاند اكزوكرين و لي غلاند اندوكرين. لي غلاند اكزوكرين يعني من السميه اكزو شي حاجه على الاكستيريور، اكزو يعني ديفيرس لور سيكريسيون اترافير ان كانال. تحتاج واحد الكانال. هاد الكانال سوا تكون على الاكستيريور دي كور يعني بحال لي غلاند سيدوغيبار اللي كيعطيونا العرق، دون زين كافيتي بحال لي غلاند ساليفير اللي كيعطيونا لا ساليف. لي غلاند اندوكرين ديفيرس لور سيكريسيون اللي دائما تتكون عباره عن دي زورمون ديريكتومون دون لي فيسو سانغين كي لي ترافيرس. يعني اول حاجه خصنا نشدو ان كاين جوج انواع ديال لي غلاند، وحده اكزوكرين اللي تحتاج كانال، وحده غلاند اندوكرين اللي تفرز لينا لي زورمون. هادي غير واحد ليماج اللي تبين لوكاليزاسيون ديال هاد لي غلاند في لو كور. السيستم اندوكرينيان كديفينيسيون ممكن نقولوا بانه c'est un ensemble fonctionnel formé par les glandes endocrines. un ensemble des glandes endocrines عندهم واحد الوظيفه معينه تشكلوا لنا هذا السيستم اندوكرينيان. parmi les fonctions ديال هذا السيستم la reproduction et le développement de l'embryon, la croissance, production, utilisation et stockage de l'énergie, équilibration et maintien de l'eau et des électrolytes. Et réaction aux stimuli. Les stimuli يقدر يكون la peur, agitation et غير ذلك. Les principales glandes endocrines عندنا l'hypophyse اللي تسمى glande pituitaire, thyroïde, glande parathyroïde, البنكريا. غير البارتي اللي تتم في البنكريا يعني البنكريا إذن أورغان اللي هو ميكس، سواء يقدر يكون إكزوكرين ولا أندوكرين. كما قلنا لي غلاند أندوكرين هما اللي تعطيونا لي زورمون يعني تتهمنا البارتي أندوكرين في البنكريا. عندنا لي غلاند سيرينال، لي غلاند جينيتال اللي مسؤولين على لي غونال. Un hormone, c'est une substance chimique produite par les glandes endocrines. Il est déversé dans le sang et transporté par la circulation sanguine. Il exerce une action à distance sur un organe ou des cellules. Hormone هو واحد substance chimique، la structure ديالو راه substance chimique déversée dans le sang يعني في الدم، تمشي في الدم. عنده واحد الاكسيون ا ديستونس يعني ناخدو انه واحد هرمون اكس تفرز في واحد البلاصه، ولكن راه لاكسيون ديالو تقدر تكون في بلاصه اخرى يعني اكسيون ا ديستونس. ناتير شيميك دي زورمون عندنا لي زورمون لي ستيرويد بحال كورتيكوسيرينال، كورتيزول ولا الدوستيرون، لي غوناد، تستوستيرون، استراديول، بروجستيرون. عندنا لي زورمون بيبتيديك سكريتي بار ليبوفيز، باراثيرويد، بانكريا، الانسولين بحال الانسولين ولا الجليكاغون. وعندنا دي زورمون ديريفي داسيد اميني بحال الميديلو سيرينال، ادرينالين، الى تيرويد. ميكانيزم داكسيون دو الهرمون. الهرمون ملي تتفرز تحتاج واحد الريسيبتور تفيكس على داك الريسيبتور باش يحفز ولا
يعطي واحد السينيال لهذيك لا سيليل دير واحد الفونكسيون معينة. إذا l'hormone se fixe à un récepteur cellulaire d'un organe. Cette fixation est un signal pour la cellule pour exécuter une fonction donnée. Les propriétés des hormones. هذوما les caractéristiques الكبار اللي يميزوا les hormones. أول حاجة أنهم agissent à des doses faibles, exercent une action spécifique sur l'organe cible, action très localisée. Au plus général, transporté dans le sang lié à une protéine, يعني transport ديالو في السون تيكون كوبلي لواحد البروتين. كاتابوليزم غابيد تيحصل ليه واحد الكاتابوليزم اللي هو بسرعة كبيرة. pas de spécificité à une espèce animale, l'exception l'hormone ديال croissance. La régulation hormonale. La libération des hormones dépend de concentration sanguine d'autres hormones. Maintenant, le taux plasmatique d'un hormone détermine la sécrétion hypophysaire. Certaines substances contrôlées par les hormones, l'hypoglycémie et insuline, stimulation nerveuse, stress et sécrétion sérénale. يعني la régulation hormonale. يعني avec la libération des hormones كيتحكموا فيها بزاف ديال لي بارامتر. من هاد لي بارامتر عندنا la concentration sanguine d'autres hormones. يعني عندي واحد الهرمون اكس باش يتفرز راه عندو مثلا هو ينزل لي واحد الهرمون اللي هو ايغريك. من هذيك لا كونسونطراسيون ديال انه واحد الهرمون اللي هو ايغريك تطلع تيجي واحد السينيال لهذاك هرمون اكس باش يتفرز. يعني لا سكريسيون ديالو لا ليبيراسيون عندها علاقه بالكونسونطراسيون سونغين ديال دوطخ هرمون. ستيميلاسيون نيرفوز ممكن يجي واحد ستيميلاسيون نيرفوز باش يتفرز ليا لي زورمون. سيستم اندوكرينيان بحال اي سيستم حتى هو بعض المرات يتعرض للديفيونس ولا توقع فيه واحد المشكل. هذا المشكل في السيستم اندوكرينيان يقدر يكون ناتج على ايبر ولا ايبو فونكسيون. باش نهضر على ايبر فونكسيونمون. ايبر ديما تعني شي حاجه زايده. ايبر بوتيتر دي اي تيمور صوارع. ايبو فونكسيونمون ناتج على بزاف ديال العوامل بحال انومالي كونجينيتال، سرطان، ليزيون انفلاماتوار، ديجينيريسونس، تروماتيزم ولا ديستريكسيون باغ راديوثيرابي. خاصنا نعرفوا بان هذا السيستم اندوكرينيان حتى هو تيتعرض للديفيونس وتيتعرض ديسفونكسيون. وصلنا لا ستركتير اللي تتلعب دور كبير في هذا السيستم هي l'hypophyse. Comme définition, l'hypophyse est une glande endocrine maîtresse appendue au plancher du troisième ventricule par la tige pituitaire. داكشي اللي سميناها glande pituitaire. situation ديال هاد la glande à la base du cerveau, à la base du cerveau, il est logé dans la soute thoracique et creusé dans l'os sphénoïde. من بين الادوار ديال هاد l'hypophyse il exerce une action régulatrice. هذه الحاجه اللي خاصنا نشدو ان عندها واحد l'action régulatrice sur d'autres glandes et sécrète en sécrétant différentes hormones. يعني هي اللي تتحكم بزاف ديال لي غلاند في هذيك لا سيكريسيون ديالهم باش يعطيونا لي هرمون. لا ديفيزيون تتشكل من جوج ديال لي لوب. هاد ليبوفيز عندنا لوب انتيريور تيتسمى انتي ايبوفيز ولا ادينو ايبوفيز، وعندنا لوب بوستيريور تسمى بوست ايبوفيز ولا نورو ايبوفيز. هذه واحد الشيما اللي تتبين لي دو بارتي ديال ليبوفيز كيما تشوفوا توجور اللي هي ليبوتالاميس. غنشوفو البروميير بارتي لانتي ايبوفيز هي واحد ستركتير غلانديلير sécrète plusieurs hormones stimulant l'activité des autres glandes endocrines.
يعني الحاجة اللي خاصنا نشدو أن هاد الأنتي إيبوفيز عندها واحد التأثير غلانديلير و تتفرز بزاف ديال لي زورمون حتى هي عندها واحد لاكسيون ريغيلاتريس. كنشوفو دوزيام بارتي بوست إيبوفيز هي واحد التأثير نيرفوز. علاش التأثير نيرفوز؟ لأنها تتشكل واحد البرولونجمون دي سيليل نيرفوز دو ليبوتالاميس، يعني هي اللي كونتاكت مع ليبوتالاميس سو برولونج باغ لا تيج بيتويتير، والدور ديالها تدير ستوكاج ديال هادوك لي برودوي سيكريتي باغ ليبوتالاميس. لي زورمون أنتي إيبوفيزير يعني اللي تفرزو لينا بروميير بارتي اللي هي أنتي إيبوفيز. لي عندنا زورمون دو كرواسونس أو هرمون سوماتوتروب GH يعني favorise la multiplication cellulaire et augmente la masse de croissance de l'organisme. عندنا ال FSH chez la femme favorise le développement du follicule ovarien et production d'oestrogène. Chez l'homme favorise la spermatogénèse يعني la synthèse ديال هادوك لي gamètes عند الرجل. LH عند la femme déclenche l'ovulation يعني تستيميلي هذيك الإباضة فترة الإباضة يستيميل la production de progestérone. Chez l'homme stimule la sécrétion de la testostérone. شيما اللي تتبين هاد لاكسيون ديال هاد لي زورمون. عندنا لي زورمون أنتي إيبوفيزير نكملو معاهم. TSH لا تيريوتروفين من السمية يعني تيبين عندو علاقة بلا غلوند تيرويديان يعني ستيميل لا سيكريسيون تيرويديان. هادشي ما تتبين هاد لاكسيون ديال TSH يعني اجيسيغ لا غلوند تيرويديان اللي تتفرز تي 3 و تي 4. لي زورمون أنتي إيبوفيزير بحال الكورتيكوستيمولين ستيميل لا سيكريسيون دي كورتيكوسيرينال. البرولاكتين هذا ستيميل لو ديفلوبمون دي تيسي لاكتوجين دي غلاند مامير et de la sécrétion lactée. هرمون ميلانوتروب يعني تتحكم في لا ميلانين. الميلانين اللي تدير لا ريغيلاسيون دو بيغمونطاسيون ولا هذاك لا كولور ديال لابو. وصلنا لي زورمون اللي تتفرزو في دوزيام بارتي ولا لي زورمون بوست ايبوفيزير. من ابرز لي زورمون عندنا لا فازوبريسين la ADH favorise la réabsorption de l'eau par les reins, provoque une vasoconstriction et entraîne une hypertension artérielle. La ocytocine provoque la contraction des fibres musculaires, la contraction des fibres musculaires واللي تتحكم فيها هاد l'ocytocine, notamment celle de l'utérus lors de l'accouchement. وتتبان هاد لاكسيون ديال هاد الهرمون في الولادة يعني المرأة ملي تبغي تولد هاد l'ocytocine تتبان هاد لاكسيون ديالو. وصلنا لاكس دو ريغيلاسيون لاكس هيبوثالامو هيبوفيزير. l'hypophyse est en liaison avec les noyaux hypothalamus كيما شفنا يعني ديما قلنا ديك البارتي واحد البارتي من l'hypophyse راه توجور اون كونتاكت مع l'hypothalamus. هادشي اللي يخليهم يفورميو بجوج l'hypophyse و l'hypothalamus ان اكس يتسمى اكس هيبوثالامو هيبوفيزير كي كونترول توت لي زاكتيفيتي ولكن اتونسيون ديال السيستيم نيرفو اوتونوم. كاع لي زاكسيون ديال السيستيم نيرفو اوتونوم تيتحكم فيها هاد لاكس هيبوثالامو هيبوفيزير. داكشي ولينا تنهضرو على واحد المفهوم جديد، مبقيناش نهضرو على السيستيم اندوكرينيان ولكن ولينا تنهضرو على واحد السيستيم نورو اندوكريني. يعني هاد التأثير اللي تتلخص كلشي تيكون عندنا ليبوثالاميس لاكسيون على ليبوفيز لاكسيون على لي غلوند اندوكرين. بطبيعة الحال لي غلوند اندوكرين بلي زورمون اللي تتفرز تتحكم في لي زورغان انترن.
ما بين ليبوثالاميس والليبوفيزا عندنا ان اكس هيبوثالامو هيبوفيزير، وما بين ليبوفيز ولي غلوند اندوكرين عندنا سيستيم اندوكرينيان. الى جمعت هاد الجوج تعطينا سيستيم نورو اندوكرينيان. ليبوثالاميس هي واحد ريجيون سيتيي على باز دو لونسيفال et dans le plancher du troisième ventricule. ليبوثالاميس تتكون بزاف ديال لي نوايو، توصل العدد ديالهم 7. مثلا نوايو دورسوميديان، نوايو بوستيريور، نوايو بارافونتريكولير الى غير ذلك. لي برودوي دو سيكريسيون ديال هاد ليبوثالاميس عندنا اما جي اش يعني تيفرز هو هذوك لي برودوي ديال ليبوثالاميس هما اللي غادي يتحكموا لينا في لي زورمون اللي تتفرز ليبوفيز. مثلا جي اش ار اش هو اللي كيتحكم في هذيك لا سكريسيون ديال اس تي اش. مثلا اف اس اش ار اش هو اللي كيتحكم في لا سكريسيون ديال اف اس اش الى غير ذلك. تي ار اش هو اللي كيتحكم في لا سكريسيون ديال تي اس اش اللي هي اللي بدورها تتحكم في لا سكريسيون ديال هذوك لي زورمون تيرويديان. هادي ريزيمي ديال لي برينسيبال غلاند اندوكرين و لي زورمون لي تيفرزو. توجور كاينه كيما قلنا انتراكسيون ما بين ليبوثالاميس و ليبوفيزير. مثلا التيرويد، تيروكسين الى غير ذلك، كالسيتونين، الباراتيرويد عندنا البارا هرمون الى غير ذلك. تتمنى نكون قرأتكم شويه من السيستم اندوكرينيان. ولا عجبك الفيديو ما تنساش دير اشتراك بالقناه، وعندك شي سؤال خليه في كومونتير ان شاء الله، لاني غادي نبني على تساؤلات ديالكم باش نصاوب الفيديوهات المقبلين. غادي نبني على التساؤلات ديالكم ان شاء الله. غادي ندير لكم واحد الفيديو على السيستم اندوكرينيان مع السيستم نيرفو، كما قلت هاد جوج ديال لي سيستم هما اللي يلعبوا دور كبير في ليكيليبر ديال هما اللي كيتحكموا صراحه في لا فيزيولوجي كامله. عندنا السيستم اندوكرينيان لي سيستم نيرفو ان شاء الله غندير عليه فيديو. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.